بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله غنديرو واحد جوج تمارين استعدادا للجهوي بالنسبة للسنة الثالثة إعدادي. وبهذه المناسبة كنرحب بهم وكنتمنى رمضان مبارك للجميع. اليوم قلنا عندنا جوج تمارين. إذا التمرين الأول شنو كيقول لنا؟ هذا واحد الجهوي ديال شهادة فاس مكناس سنة 2018 دورة يونيو. إذا غناخدو منهم غير جوج تمارين. الأول على الحركة والسرعة، والثاني تقريبا كيبان ليا بأنه سميتو تمرين شامل للكهرباء. إذا غنبداو على بركة الله بالتمرين الأول. التمرين كيقول ليا بينما كانت سيارة تسير فوق طريق مستقيمية. إذا نبداو نسطرو على المعطيات المهمة. هنا طريق مستقيمية بسرعة ثابتة 20 متر على الثانية. إذا غنكتب في يساوي 20 متر على الثانية. لمح سائق السيارة دابة تقطع الطريق، فلم يبدأ الفرملة إلا بعد مرور ثانية واحد سكون. إذا هنا خصنا نعرفو بأن هاد المدة هادي اللي قالوا لنا هي ما يسمى بمدة رد الفعل. يعني شنو هو رد الفعل؟ كاين فعل وكاين رد الفعل. السائق لمح واحد الحاجز، باش ما يصطدمش بهذا الحاجز هذا خصو يدير سميتو يضغط على الفرامل. اذا كيقطع واحد المده من لحظه من سميتو منذ ملاحظه الحاجز والضغط على الفرامل. كاينه واحد المده، هذيك المده هي مده رد الفعل. وهنا عطاونا مده رد الفعل تي ار. كتكتب تي ار تساوي 1 سكوند، يعني 1 ثانية. إذا هنا عندي والتي سميتو قال لك فلم يبدأ الفرملة إلا بعد مرور ثانية يعني 1 سكوند، والتي انتهت بعد قطع مسافة 35 متر من بداية الفرملة. يعني التوقف ديال السيارة انتهى بعد قطع 35 متر من بداية الفرملة. يعني من بداية الفرملة قطعات باقي السيارة 35 متر. إذا هذه كتسمى مسافة الفرملة، لأن المسافة الفرملة شنو هي؟ ملي تضغط على الفران حتى وقفت السيارة. إذا هذيك المسافة اللي قطعت السيارة كتسمى مسافة الفرملة. إذا مسافة الفرملة كنكتبوها بهكا دي دو فريناج، يعني دي اف يساوي قلنا 35 متر. إذا هذا هو. إذا عندي دابا السرعة المتوسطة اللي هي 20 متر على الثانية، وهي سرعة ثابتة. إذا تي ار يساوي 1 سكوند، يعني مدة رد الفعل هي 1 سكوند، وعندي مسافة الفرملة هي 35 متر. هادو هما المعطيات اللي عندي. دابا نشوفو الأسئلة. أولا أحسب مسافة رد الفعل للسائق. ألوغ مسافة رد الفعل للسائق كنحسبوها دي ار، la distance de réaction est égale يساوي. ألوغ مسافة رد الفعل يساوي السرعة باش زي السيارة عندي هنايا 20 متر على الثانية مضروبة في مدة رد الفعل هي تي ار، ونديرو تطبيق عددي. إذا دي ار يساوي 20 متر على الثانية مضروبة في 1 الثانية، إذا يساوي 20 متر. هذه دي ار. إذا مسافة رد الفعل. ثم قال لنا في السؤال الثاني استنتج المسافة الكلية للتوقف. المسافة الكلية للتوقف كنعرفو كنكتبوها بالدي ا اللي هي لا ديستونس داغي يساوي المسافة ديال رد الفعل زائد مسافة الفرملة. وهنا مسافة رد الفعل حسبناها هي 20 متر، ومسافة الفرملة عطاوها لينا اللي هي 35 متر. إذا غنديرو تطبيق عددي ونحسبو. إذا دي ا لا ديستونس داغي يساوي 20 زائد 35 يساوي 55
متر. إذا دي أ يساوي 55 متر. وهنايا دي ار يساوي 20 متر. نقول جواب نديروه في إطار فيها بس. إذا هنايا حسبنا دابا المسافة سميتو المسافة الكلية للتوقف اللي هي دي أ قلنا لا ديستونس داري. ندوزو للسؤال الثالث. قال لك علما أن السيارة لم تصطدم بالدابة، يعني السيارة ما اصطدمتش بالدابة، نجحت باش توقف قبل ما تصطدم بالدابة، بل توقفت قبلها بمسافة 15 متر. إذا السيارة جاية قطعت 55 متر اللي هي مسافة توقف منذ ملاحظة الحاجز اللي هو الدابة، وبقات ليها بينها وبين هذاك ملي توقفت السيارة بينها وبين هذيك الدابة بقات ليها 15 متر. بكم كانت تبعد الدابة لحظة لمحها من طرف السائق؟ إذا كنظن هذا سؤال سهل جدا ما فيه حتى شي إشكال. أشنو قلنا؟ درنا واحد المسافة ديال التوقف اللي هي منذ ملاحظة الحاجز اللي هي الدابة إلى توقف السيارة، درنا 55 متر. بقات ليها بين السيارة اللي توقفات والدابة كانت 15 متر اللي بقات. إذا باش نحسب المسافة من إلا درنا هكا، هادي نديرو مثلا نقطة أ هي سميتو النقطة اللي لاحظ فيها السائق الحاجز اللي هو الدابة. شاف سميتو ضغط على الفرملة، ضغط على الفرامل، الو ضربت السيارة واحد المسافة ديال 20 متر. من بعد ضغط على الفرامل ضربت السيارة 35 متر. ها هي توقفت هنايا في بي، وعندي دابة في سي. إذا هنا عندي المسافة 55 متر بين هنا بين أ و بي، وبقى ليها 15 متر بين السيارة ملي كانت في النقطة بي والدابة اللي كانت في النقطة سي. إذا هنا 15 متر. إذا شحال دابا المسافة اللي كاينة بين أ و سي اللي هي المسافة اللي كانت بين السيارة منذ ملاحظة الدابة حتى منذ ملاحظة الدابة. إذا عندي غندير عملية زائد، ما فيه شي حاجة اللي هي صعيبة. إذا غنديرو المسافة دي، نديرو مسافة دي ألوغ تبعد المسافة، ألوغ تبعد الدابة، تبعد الدابة سميتو عن السيارة عند لمحها من طرف السائق ب، ونديرو دي مسافة دي يساوي 55 متر لقطعة السيارة ديال التوقف زائد 15 متر اللي بقات كتبعد عليها. إذا يساوي 70 متر. إذا 70 متر، 70 متر. هذا بالنسبة لسميتو بالنسبة للتمرين الأول. التمرين هو هذا: يتوفر منزل على عدة أجهزة، منها مدفأة كهربائية تحمل الإشارة 1000 واط 220 فولت، مصابيح يحمل كل منها الإشارة 60 واط 220 فولت، مكواة تحمل الإشارة 1500 واط 220 فولت. هنا نشوفو دابا الأسئلة. أولا، ما هو المدلول الفيزيائي للإشارتين؟ السؤال الأول: ما هو المدلول الفيزيائي للإشارتين 1000 واط 220 فولت المسجلتين على المدفأة؟ إذا شنو نقول؟ المدلول الفيزيائي هو هذا ما يسمى بالمميزات الإسمية. إذا بالنسبة ل1000 واط هي القدرة الإسمية، بالنسبة ل1000 واط هي القدرة الإسمية، وبالنسبة ل 220 فولت هي التوتر الإسمي. إذا المدلول الفيزيائي للإشارتين هما القيمة
سميتو القدرة الإسمية والتوتر الإسمي سميتو للمدفأة، وهما مقداران يجب احترامهما لكي تشتغل المدفأة بصفة عادية. إذا هذا هو الجواب بالنسبة للسؤال الأول. كنقول المدلول الفيزيائي هو سميتو هاتان الإشارتان، نكتبو هكا، هاتان الإشارتان هما القدرة الإسمية والتوتر الإسمي وهما قيمتان يجب احترامهما لكي تشتغل المدفأة بصفة عادية. إذا هذا هو سميتو، هو كتخدم بصفة عادية، إذا غتضرب أكبر وقت ممكن، إذا غتكون كذلك حماية لها إلى احترمنا سميتو المميزات الإسمية ديال أي جهاز كما بغا يكون. إذا قال لنا ثانيا، هذا أولا الجواب ديال الأول، السؤال الأول. دابا ثانيا قال لنا احسب شدة التيار الكهربائي الذي يمر في المدفأة عند تشغيلها بصفة عادية. ألو، عندنا واحد العلاقة اللي هي مهمة، هي العلاقة بين التوتر والقدرة وشدة التيار. هذه العلاقة كتقول لي بأن القدرة الكهربائية لجهاز تساوي التوتر مضروبة في الشدة ديال التيار الكهربائي. إذا إلا بغيت دابا نحسب أنا الشدة ديال التيار الكهربائي، ألو قال لك احسب شدة التيار الكهربائي الذي يمر بالانفصال عند تشغيلها بصفة عادية. يعني غادي نستعملوا المميزات الإسمية، لأن قلنا المميزات الإسمية هما قيمتان يجب احترامهما لكي تشتغل المدفأة ولا أي جهاز كهربائي بصفة عادية. إذا إي يساوي بي على يو. إذا إي تطبيق عددي، غنديرو دابا تطبيق عددي. إي يساوي، إذا عندي 1000 واط، القدرة الإسمية ديالها هي 1000 واط على 220 فولت. عندي 1000 على 220 يساوي 55 على 11. إذا 4.545454. غادي ناخد جوج الأعداد. هنا عندي 5 يمكن ليا سميتو نرفع هادي، إذا غندير تقريبي. إذا إي يساوي تقريبا 4.55 أمبير. الوحدة ديال الشدة ديال التيار الكهربائي هي الأمبير، التوتر الفولت، والقدرة الوات. قال لنا في السؤال الثاني احسب مقاومة المدفأة. حسبها هنا. إذا إلا غادي نحسبو المقاومة ديال المدفأة، عندي واحد العلاقة اللي هي مهمة جدا، اللي هي قانون أوم. ألو حسب قانون أوم لدينا U يساوي R في I. إذا حسب قانون أوم U يساوي R في I. أنا كنقلب على المقاومة، R يساوي U على I. ولكن نذكروا بأن هذه العلاقة إلا كان أجهزة تسخين،
هي في الغالب الا كانت المقاومه، اذا كاين جهاز هذاك سميتو المقاومه اللي في الجهاز اللي فيه المقاومه فهو جهاز تسخين. اذا عندي ار يساوي يو على اي، اذا نديرو تطبيق عددي ار يساوي ونحسبو اشنو عندنا في يو 220 فولت على المقاومه 4.55 أمبير. وغادي نديرو العملية ديالنا. إذا 220 4.55 يساوي إذا 48.35 تقريبا. إذا هنا R يساوي تقريبا 48.35. ألوغ هنا المقاومة بالأم، المقاومة بالأم. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. نمشيو دابا نشوفو السؤال الثالث. لا، هذا السؤال الثالث. نشوفو دابا السؤال الرابع. السؤال الرابع قال لك علما أن القدرة الكهربائية القصوية أو القدرة الكهربائية القصوى المحددة لهذا المنزل هي بي ماكس يساوي 3550 واط. بي ماكس يساوي 3550 واط. ألو قال لنا هنايا ما هو العدد الأقصى للمصابيح التي يمكن تشغيلها في آن واحد مع المدفأة والمكواة دون انقطاع التيار الكهربائي. علي جوابك. إذا هنا غادي نديرو واحد القضية اللي هو سميتو، غادي نحطو غنقولو نضع بي واحد هو القدرة الكهربائية للمدفأة. مثلا بي واحد هو القدرة الكهربائية لتسهيل الكتابة، كهربائية للمدفأة. و بي جوج القدرة الكهربائية للمكواة. و بي ثلاثة القدرة الكهربائية لمصباح واحد. إذا باش نلقاو سميتو باش نلقاو عدد سميتو المصابيح التي يمكن تشغيلها في آن واحد مع المدفأة والمكواة دون انقطاع التيار الكهربائي، خص المجموع ديال القدرات الكهربائية ديال المصابيح، ديال عدد المصابيح الممكنة والمكواة والمدفأة ما خصوش يوصل البي ماكس، ما خصوش يوصل 3550 واط. إذا غادي نقولو إذا يقدر يوصلوا، إذا يقدر يساوي فما أقل، إذا يكون يساوي أصغر أو يساوي. هذا هو. إذا شنو غنقولو هكا. إذا عندي بي واحد زائد بي جوج، لأن بي واحد هو القدرة الكهربائية للمدفأة، بي جوج هو القدرة الكهربائية للمكواة، زائد ان مضروبة في بي ثلاثة اللي هو ان هو عدد المصابيح. عدد المصابيح هو عدد المصابيح. إذا إلا قلنا عدد المصابيح، العدد كيكون دائما عدد صحيح طبيعي. إذا غادي يكون أصغر أو يساوي بي ماكس. لا هي دابا سميتو عندي متراجحة بسيطة جدا. إذا بي واحد قلنا، إذا باش نحسبو شنو غنديرو بي ماكس نقسمو منو بي واحد زائد بي جوج ونقسمو على بي ثلاثة. إذا غنديرو
أصغر أو يساوي بي ماكس ناقص بي واحد زائد بي جوج الكل على بي تلاتة. إذا هذا هو العدد، خص يكون قلنا عدد صحيح طبيعي. إذا ان أصغر أو يساوي، نديرو دابا تطبيق عددي. بي ماكس شحال قال لينا؟ 3550. إذا 3550 واط ناقص بي واحد زائد بي جوج، عندي بي واحد يساوي 1000 واط وبي جوج يساوي 1500 واط، إذا ناقص 2500 واط الكل على بي تلاتة اللي هو 60 واط. قلنا في المصابيح كل مصباح عنده 60 واط، إذا مقسومة على 60. غنديرو العملية. إذا عندي 3550 ناقص 2500 الكل مقسوم على 60 يساوي 17.5. إذا ان خص يكون أصغر أو يساوي 17.5. إذا كنشوفو ولا كنلاحظو بأن العدد الصحيح الطبيعي الأصغر من 17.5 هو 17. إذا ان يساوي 17 مصباحا. ان يساوي 17 مصباحا. إذا العدد الذي يمكن العدد المصابيح التي يمكن تشغيلها في آن واحد مع المدفأة والمكواة دون انقطاع التيار الكهربائي هي 17 مصباح. والدليل ديال الجواب هو هذا اللي درنا دابا. السؤال الخامس قال لك نشغل المدفأة ومصباحا واحدا خلال مدة زمنية تي يساوي 30 مينوت. نشغل المدفأة ومصباحا واحدا خلال مدة زمنية تي يساوي 30 مينوت، يعني 30 دقيقة. واحسب الطاقة الكهربائية المستهلكة بالوات ساعة ثم بالجول خلال هذه المدة الزمنية. إذا احسب الطاقة الكهربائية المستهلكة بالوات ساعة. إذا كنعرفوا بأن تساوي القدرة الكهربائية مضروبة في المدة الزمنية، وكنعرفوا كذلك بأن القدرة الكهربائية يساوي U في E. وعندنا دابا غير التذكير ديال العلاقات. عندنا U يساوي R في E. إذا إلا غادي نعوضو بي بسميتو بالقيمة ديالو، هنا غادي يكون عندي بي يساوي على هنايا. إلا غادي نعوض U ب R E غيعطيني R E أس 2. وإلا بغيت نعوض بي ب R E أس 2 غيكون عندي يساوي R E أس 2 تي. إذا عندي بزاف ديال الطرق باش نحسب سميتو. هنا غادي نحسب هادي، هنا غير تذكير ديال العلاقات، ولكن هنا غادي نحسب بهادي. وما نساوش كذلك بأن يساوي N مضروبة في سي اللي هو ثابتة العداد، وهنا عدد الدورات ديال القرص ديال العداد. إذا هادو غير علاقات باش ندير لهم تذكير وصافي. الإنسان خصو يعرفهم، خصو يحفظهم في الحقيقة. إذا يساوي بي في تي. ألوغ هاد بي شنو هو مجموع القدرات اللي اشتغلت في آن واحد. شنو هي سميتو؟ المدفأة ومصباحا واحدا. إذا المدفأة قلنا فيها 1000 واط في القدرة ديالها، والمصباح هو 60 واط. إذا بي ديال المدفأة والمصباح يساوي 1060 واط. من جهة. ثانيا تي تساوي 30 مينوت، ولكن أنا ما عندي ما ندير بالمينوت. علاش؟ لأن خصني نلقى بالوات ساعة. إذا خصني نحول هاد المينوت هادي باش بالساعة، خصني نحول الدقائق للساعات. إذا يساوي هنا 1/2
ساعة. إذا 1/2 نصف ساعة، يعني 1/2 ساعة. إذا دابا نحسب الطاقة ديالي. أو يساوي بي اللي هو 1060 مضروبة في الساعة اللي هو نصف ساعة، 1/2. إذا يساوي، إذا 1060 مقسومة على جوج، إذا 1060 مقسومة على جوج يساوي 530 واط ساعة. إذا 530 واط ساعة. دابا إلا بغينا نحولو هادي اللي سميتو لجول، خصنا نعرفو بأن العلاقة اللي كاينة بين الواط ساعة والجول هو أن الجول هو واط سكوند، واط ثانية. الجول هو واط ثانية. إذا باش نتحول من الواط ساعة سميتو الجول، خصني نضرب الواط ساعة في 3600. خصني نضرب هذا القيمة ديال الواط ساعة على 3600. إلا عندي واط ساعة يساوي مضروبة في 3600 جول. هذا هو العلاقة. إلا عندي القيمة واط ساعة، يعني الطاقة المستهلكة في سميتو بالنسبة للساعات، يساوي مضروبة في 3600، لأن خصني نحول الساعة للسكوند، والساعة يساوي 3600 سكوند. إذا مضروبة في 3600 وغيعطينا القيمة ديال الجول. إذا هنا دابا هادي غير سميتو هذا. إذا غادي نحسبو دابا أو يساوي 530 مضروبة في 3600، هادي غتعطيني دابا الجول. إذا يساوي 530 مضروبة في 3600، 1,908,000 جول. خمس. واحسب ان عدد دورات قوس العداد علما ان ثابتته هي سي. سي يساوي هنا 5 واط ساعة في كل دورة. واط ساعة بارتو، يعني كل دورة كيستهلك 5 واط في الساعة. عدد الدورات قلنا بأن الطاقة الكهربائية هنايا هي ان مضروبة في سي يساوي ان اللي هو عدد الدورات ديال القرص مضروبة في ثابتة العداد اللي هي هنا بالنسبة لنا حنا هنا عندنا 5 واط ساعة في كل دورة. إذا ان يساوي او على سي. وغنديرو تطبيق عددي. ان هنا واط قلنا ساعة على كل دورة. إذا عندنا واط ساعة. إذا غنرجعو لهادي، غناخدو 530 واط على الساعة. ما ناخدوش هادي، غناخدو هادي 530 واط ساعة. إذا غنديرو 530 مقسومة على 5 يساوي 106 دورة. إذا 106 دورة. كنتمنى أنكم استفدتوا معنا، وكنعاود نبارك لكم في رمضان، ونتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.